السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بجميع التلاميذ الثانية بكالوريا. الوغ سوا دوزيام باك بي سي اس في تي وحتى ليكونومي تما يتبعوا معنا في هاد لا بارتي. الوغ اليوم ان شاء الله التتمة ديال لي سويت نيميريك. الوغ اليوم فيديو 3 دونك غادي نشوفوا لي سويت اريثميتيك. سي كوا سويت اريثميتيك؟ غادي نديرو كونسونطري انصامبل داكوغ فيه كيسيون ريبونس. دونك غادي نمشيو بهاد الشيء هذا كيسيون ريبونس. الوغ اول كيسيون كيطرح لنا في الامتحان مونطري كو في ان ايت اون سويت اريثميتيك. دونك كيفاش كنجاوبو حنايا؟ شنو خصنا نديرو؟ كيفاش الطريقه اللي غادي نتعاملوا بها؟ الوغ اون فوا كيقول لي مونطري كو في ان ايت اون سويت اريثميتيك في المعطيات ديجا كيكون ديجا عاطيني في ان. الوغ في ان كتكون مثلا عندنا يو ان موان ا sur UN moins B, ou bien Vn est égal à sur UN moins B. المهم كيكون ديجا عاطيني Vn من هاد لي تيب هادو اللي كتشوف. الوغ برومي شوز شنو كتمشيو كنديرو؟ كنمشيو كنحسبو Vn بلس 1 موان Vn. الوغ كنمشيو كنحسبو Vn بلس 1 موان Vn. كنبقاو غاديين بليغاليتي حتى كنوصل لواحد لو نومبر ار. ديك الساعة شنو كنقول دونك Vn est une suite arithmétique de raisons R est égal على حساب داك لو نومبر اللي عطاك. داكوغ. الوغ دابا الكيسيون الثاني من وراء هذا مباشرة شنو كيقولك؟ من وراء مونطري في ان. الوغ كنمشيو كنديرو كيقولك écrire ou bien exprimer écrire Vn en fonction de n. وهنايا خصني نمشي نطبق ليه الخاصية ديال لو تيرم جينيرال هي اللي ندوي عليها دابا. الوغ Vn est égal quoi? Vn est égal Vp plus n moins p fois r. دونك هذه الخاصية اون جينيرال. هنا هادي ça veut dire quoi p؟ p هو لو بروميي تيرم. لو بروميي تيرم اللي كنا عندنا دو شوز، سواء نكونو خدامين في لونسومبل n ولا نكونو خدامين في لونسومبل ان ايطوال. الا كنا خدامين في لونسومبل ان هادي شنو غادي تولي؟ هادي غادي تولي هي في ان ايت ايغال البي كيتعوض باش لو بروميي تيرم في هاد لونسومبل قلنا هو زيرو. دونك غادي نعوضو بزيرو سي في زيرو بلس ان فوا ار. اما الا كنا في ان ايطوال دونك ديك الساعه شنو غادي يولي عندنا؟ في ان ايت ايغال في ان بلس ان موان 1 فوا ار. داكوغ. وكان امبليكيو داكشي تو سامبلومون فاسيل ساهل. الوغ الكيسيون اللي من بعد دونك فورسيمون غادي يقول لي écrire un en fonction de n. وهنايا عندنا دو زيتاب. الوغ ليطاب الاولى خصنا نمشيو نديرو في الاول écrire un en fonction de Vn. ومن بعد كنمشيو remplacer la valeur de Vn. هادي باش نفهموها مزيان غادي نشوفوها في التمرين. اخر حاجه ليميت ديال سويت اريثميتيك كتختلف على سويت جيومتريك. ناخذ دي زيكزامبل. الوغ ناخذ ليميت n tend vers plus l'infini ديال n plus 1 sur n moins 1. الوغ شنو كنديرو هنا كنمشيو كنفاكتوريزيو بلو بلو غران دوغري اللي كاين الفوق على لو بلو غران دوغري اللي كاين لتحت.
c'est-à-dire غادي نمشي ندير ان فاكتور لاياش ل1 بلس 1 sur n ولتحت شنو غادي ندير n فاكتور لاياش ل1 موان 1 sur n. داكور بيان سور هنايا غنسامبليفي هاد الان مع الان. دونك شنو غادي يبقى عندي؟ دونك غتبقى عندي في الاخر ليميت هنايا. الوغ ناخدو هذا دونك هاد 1 sur n. الوغ نومبر على لانفيني شنو كيعطينا؟ راه كيعطينا زيرو، وهاد لو نومبر على لانفيني تا هو كيعطينا زيرو. دونك فينالمون غتبقى عندنا 1 sur 1. هنا غتبقى عندنا الفوق 1 والتحت 1 اللي هي شحال؟ اللي هي 1. دونك الريزولتا هي 1. بيان سور كنجي هنايا ندير ليه كار راه ليميت ديال ان طون فيغ بلس لانفيني ديال 1 sur n est égal quoi؟ est égal 0. D'accord. Donc voilà facilement هادشي.